جماعة بالنسبة لأردا جولر، حدا بقى شافه لهذا اللاعب؟ حدا بقى سمع عنه شيء؟ يعني كل ما بيتدرب الفريق بنسمع انه أردا جولر عم يتدرب مع المجموعة، ولما بنيجي بنشوف القائمة الرسمية للمباريات بنلاقي انه أول لاعب غايب هو أردا جولر. يعني قبل شوي شفنا أردا جولر عم يتدرب مع المجموعة بشكل طبيعي، ولما شفنا القائمة الرسمية المستدعاة لمباراة الكلاسيكو بنلاقي انه أردا جولر غايب عن الكلاسيكو. صراحة أنا بطلت أعرف ريال مدريد اشترى هذا اللاعب حتى يستفاد منه ولا اشتراه بس كرمال يغيظ برشلونة. يا عمي آمنا وصدقنا انه اللاعب أول ما اجى تعرض لإصابة، بس اللاعب بعد ما رجع من الإصابة بأول حصة تدريبية رجع تعرض لإصابة ثانيه. هون في شيء مو منطقي جدا، لانه انا مستعد احلف يمين انه أردا جولر ما تعرض لاصابه ثانيه، انما النادي اخترع هذا الشيء بس حتى أردا جولر ما يلعب مع منتخب تركيا بالتوقف الدولي. وانشيلوتي مو شاطر الا غير انه أردا جولر قريبا رح يطلع. يا خيي شو هالقريبا هي؟ ايمت رح يطلع؟ تحس القريبا تبع انشيلوتي مثل الدقيقتين تبع رفيقك بيقول لك دقيقتين وبكون عندك، والدقيقتين تبعه بتتحول ل10 ساعات. يا جماعه الخير انا متفهم اني ما رح اكون احسن من النادي وما رح افكر بطريقه افضل من النادي، انا بعرف هذا الشيء، وانا متيقن انه النادي ما عم بيخليه يلعب حتى يكون بافضل